هذا الماء الحي تاع 96 مسكن راه ما عندناش عقود، راه متقسمين هنا من 87، من 87 سنة، من 87 مازال ما ردونا حتى الاخر. اليوم غدوه، اليوم غدوه ما داروا لنا حتى حاجة، مازال ما نبغوا. des fois يبغي واحد يبغي يبني ولا يجوا ليه يقول لك رخصه البناء، ياك ما نحبسك البني وانت جايب سلعه، جايب maçon عندك، تبغي تبني ما تبنيش، تولي شغل تصيب روحك انت شغل قاعد تستنى باطل. سيادة الوالي نطلبوا منك في اقرب اجل، في اقرب اجل باش تخرج لنا هذو les carnets fonciers. رانا نعانوا، رانا مازلنا نعانوا بيروقراطيه، والله لا رانا نعانوا، ما زلنا نعاني من الدفتر العقاري. راه عندنا راه كان عندنا مشكل ما بين مسح الاراضي ومشكل ما بين املاك الدولة. هذا المشكل درنا عليه اجتماع في بداية العهده تاعنا، والاجراءات راهي تمشي عند ما بين مديرية املاك الدولة مع مسح الاراضي باش جاونا التجزئة تاعهم، ورانا نتبعوا في الاجراءات ان شاء الله بربي في الايامات القليلة المقبلة يفكر هذا المشكل ان شاء الله ونسوي.